غير قولوا لي واش عمركم وقع لكم بحال هادشي اللي وقع لي هذا النهار؟ تخيلوا معايا ان فجاة كيجي الانذار وكيديو لنا الضو، ولكن المشكلة ان ال défaut ماشي يعني فيهم ولا شي حاجه، ال défaut فينا حنا ولا انا اللي انا عارفه بان راه غادي يديوه، ولكن بحال اللي متغاضيه على هذا الامر هذا. يعني كيجيني شي حاجة اللي بسيطة ولا ما نعرف ولا ما ماشي دابا، ماشي يعني على من نخلصوا هذا. يعني الان حاليا مازال بلا ضو، مازال دابا راه عاد وقيله 4:30 ولا غادي نشوف واش. المهم دابا عاد 4:30، مازال ما ظلمش الحال، راجلي ما كاينش، اخرج فين مشى داكشي ديال التخربيق ديال هادشي ديال الضو. انا عارفه ما غاديش يخلص لانه حاليا دابا ما عندوش باش يخلص الضو، ولكن كنقول انا ما عرفتش شنو غادي يكون. واش وعارفين دابا حنا هاد ما عرفتش كيفاش غنديرو في الليل، كيفاش السحور. داكشي اللي كان في الفريكو حاولت انني نديه هكا الوالدة ديالو حماتي، ديت لها داكشي وديروا لي في الفريكو، وماشي راكم عارفين ماشي شي حاجة. يعني داك الراجل خرج وجا دغيا دغيا ومشى، يعني قال لي انا هبط نشوف النمرة د الماكن اين هي، لان حنا عندنا في هذا سكن اقتصادي، يعني الموبل راه فيه بزاف ديال الناس، راه فيه اكثر من 13 واحد يمكن. المهم ما حسباش بالضبط ولكن راه بزاف، لان كل بحال دابا الفوقي الاول فيه 4، الفوقي الثاني فيه 4، الفوق الثالث فيه 4، الرابع فيه 4، والخامس فيه 4. المهم حسبوها نتوما، انا ما عنديش مع الحساب. يعني موبل كبير ما كتعرفيش المكانة ديالك، خصك شحال باش تعرفي المكانة ديالك اين هي. المهم الماء هو مازال عندي والضو راه مشى، وجلسنا لا غدا لا حتى شي حاجة ولا القسم. ونض دابا شنو، تخيلوا معايا حساب لي راه عندي الضو، نسيت. يعني مشيت ركبت ال prise وبغيت ندير داك العجينة ديال اللي درت البارح، حيت الخبز قربت تقاضى، وكنقول غدا رمضان انا ندير العجينة ونديرها في الفريكو، ونسيت. تخيل انا هازه داكشي داير والفريكو عندي فازق دابا حيت داب، وانا كنخمم كنقول غادي راه ركبت الماكينة، ها ركبت الماكينة والضو ما كاينش، والثلاجه داكشي بدا كيذوب وبدا كيظلم عليا الحال في الدار، ما فهمتش شنو ندير، والراجل مازال ما جاش. المهم الفريكو شوف كله داب، ها كله داب وخويتو اصلا ما فيش شي حاجة بزاف. انا عندي فريكو غير صغير ما عنديش كبير كيهش بزاف. ودابا صافي عجاء. المهم درت ديك التخليطه ديال العجينة ديك الطريقة اللي كندير، وهنشوف واحد، واخا انا ما بغيتش نزعم على الجيران، ولكن ما كنبغيش انا نزعم على دوك الناس اللي معايا في الموبل. المهم الموبل اللي قبالتي كاين واحد الناس ظرايفين، كنمشي ندي بنتي وكنتلاقاهم الله يعمرها سلعه. هادوك غنشوفها على الله دير لي غير الخبز، دير لي الخبز في الفريكو، حيت غنعجنها وغادي تبقى الا بقات بلا فريكو غتبقى كتفرتت. اختي نيتك تقولي لهم مع داو لي الضو داو لي المكانة، يدوروا مع الدورة. ما بقيتش نثيق الصراحة، انا ما بقيتش كنثيق فيها في الجيران بزاف، لان اللي دوزوا عليا في البراراك، في داك البراكه اللي شفتوه هذوك الناس ديال تما اللي دوزوا عليا ما دوزوا عليا حتى شي واحد النوع ديال واحد الجيران وفشكل ما عمرني شفت بحالهم في حياتي، وخلاوني ما كنثيقش في الناس والله القسم، خلاوني فقدت الثقة. ممكن يبانوا هاد الناس ظريفين ولكن ما كنبغيش نعطي نيتي، يعني نقول لها غير الثلاجة عندي خاسرة، ما غاديش نقول لها الحقيقة، ما نقولهاش اختي الحقيقة، نقول لها عندي الثلاجة خاسرة واش تحطي لي واحد شوية ديال الخبز وصافي نحطهم عندها على ما نشوف شنو غندير. وديك الساعة نجيب اصلا الخبز دغيا كتمكن، واخا انا ما كناكلش الخبز بزاف في رمضان ولكن الوليدات كياكلوا الخبز. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم الفيديو ما فيهش الحماس، ولكن ما كاينش الحماس، واش من نجيب الحماس عادي جدا. المهم انا بحال اللي كنتحدث معاكم عادي، قلت كيف ما قلت لكم، حسبتكم بحال الاخوة ديالي، يعني كنتكلم معاكم ما كنقولش انا شنو غنقول ونوجد الهضرة، كنشعل التليفون كنجلس نهضر عادي. وما علاش ما نتفقش، لا ما نتفقش يعني العواشر وهذا. علاش اختي تفقسي، علاش تفقسي؟ بغاو يديو الماء يديوه، بغاو يديو الضو يديوه. المهم هذا ما كان. المهم حنا في دويره، حنا محميين، وهادشي اللي كان اخوتي. ما كاينش حاليا، ما كاينش الجديد، ولكن من هذا الفيديو هذا عواشركم مبروكات، تدخل عليكم بالصحة والسلامة والهنا وباش ما كتمناو. وبزاف الناس تلقى عندهم مشاكل، يعني ماشي انا الوحيدة اللي يكون عندي ماشي حتى شي مشاكل. الحمد لله ما تكونش غير في الصحة وتشوفيها في الصحة في العائلة ديالك ولا شي شخص عندك قريب ولا هذا، وما كلشي كيفوت.